بسم الله الرحمن الرحيم. الله بدايتها حلاوة ما شاء الله. يا ما شاء الله. توبوا إلى الله توبة نصوحا. الله أكبر الله أكبر. عسى ربكم أن يكفر سيئاتكم ويدخلكم جنات. الله عليك يا شيخ محمد. ويدخلكم جنات تجري من تحتها نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم. الله يقولون ربنا نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا. الله عليك يا محمد. ربنا أتمم لنا ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ما شاء الله. صدق الله العظيم. ما شاء الله.